كنسا معروف علينا باللي نتحملوا الالم، نحملوا بزاف، عندنا القدرة على التحمل عجيبة كبيرة بزاف. لو هذاك المشكل اللي كان في حياتك ما متيش كي صرالك، تجاوزتيه ياك. قلبي على الفكرة اللي راح تحدث التغيير في حياتك، واستغلي المواقف اللي راهي الان انت تشوفيها ضربه مور ضربه، ضربه مور ضربه. c'est le moment اللي تلمعي برك. انت دوكا الوقت راكي مدياتو في البكا والنواح وعلاش وما نستاهلش وانايا وهما والكره الارضية. حطوا لي بزاف دي فترة عادي، عنده فترات، c'est clair، c'est logique، ولكن حاولي ما تكونش طويله. وشحني الطاقه، عمري la batterie، وقلبي على الفكره، حوسي عليها وروحي. اجمل حاجة تقدري تهديها نفسك انك تبني على الرفات تاعك قصور وتعليهم ان شاء الله.